سلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس؟ اكيد عرفتوا شنو الحامض. بغيت ندير لكم الحامض مصير. انا عندي هنا دابا الحامض البلدي وهذا وقته، وما كاينش شي وقت اخر اللي غديروا فيه الحامض المصير باش تستافدوا منه. كنشدوا الحامض البلدي من الاحسن البلدي، ولكن ما كانش عندكم ديروا الاخر، ولكن من الاحسن البلدي باش تستافدوا منه. كنغسلوه ونمسحوه مزيان صافي، وغادي نخليه. وعندي هنايا الملحه الحيه، هذه راه الملحه الحيه. علاش درتها لكم؟ غير باش تعقل، باش تعرفوا. راه كانت هكا وطحنتها ورديتها هكا، نتوما كتشوفوها. راه ماشي هذا. كطحنوها ما تخافوش الماكينه، راه كتمضيها. عندي واحد القرعه تكون مغسوله مزيان، غسلوها بالماء طايب وشويه ديال الخل مزيان، وقلبوها على وجهها تتقطر مزيان، ما يبقى فيها لا وسخ لا والو، لا ما لا والو صافي. وهذا وديروا فيها الحامض. كنشدوا الحامض بحال هكا. حنا عارفين فوائد الحامض كثيره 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 بزاف، ما عندنا لاش نعاود راه كلشي غير طبيو في هذا، وغادي تشوفوا الحامض شنو الفوائد ديالو. كنحلوه هكا، عرفتي لا ريحه بعدا فيه كتسطي، غير هاد الريحه ديالو كتحمقني انا. غتحلوه بحال هكا، غتهزوه معلقه صغيره بحال هكا ديال الملحه، وتحشيو فيه بحال هكا هكا. الشط هو اللي تكون الملحه حيه صافي، وتحطو في القرعه بحال هكا صافي. بلا ما تجيبوا داك الحمض اللي كيتباع كيديروه بالصودا ولا علم الله باش كيديروه. وحنا عارفين الحمض مفيد بزاف، وفي الطياب ديالنا حنا المغربي كنحتاجوه بزاف. كنحتاجوه في بحال هكا في داك البقوله، في الخضار ديال الطاجين الا كنا غادي نخضروا بالقناريه المهم كاع بزاف ديال الحوايج، الحوت، كلشي. انا بعدا ديما كنحتاجو خضر، وكنحتاجو هكا مصير. ومصير المذاق ديالو كيكون روعه صافي. غتبقاو تقطعوا اللي عنده شي شجيره، ولا اللي عنده منين يجيبو يكون هكا طبيعي، عارفو طبيعي يستافد منه. كيبقى هو كيطلق داك الماء ديالو. حنا عارفين ملي كنديروا الملحه كيطلق الماء، داك الماء ديالو اللي كيطلقوه غيبقى يطلع هكا، ويغطي لنا الحامض. هو اللي غادي يصير لنا، اللي غادي بحال اللي تقول غيخلع الحامض، هو اللي غادي يخلع الحامض. فاش غيطلق داك الماء والحامضه تهبط شي شويه، ديك الساعه ثاني يمكننا نزيدو فيها الحامض باش يبدا يطلق الماء وهو كيزيد يعمر. شحال ما طلق الماء نزيدو نهبطو هذا، عاوتاني نزيدو الليمون. يبقى لنا العام كامل، شحال ما بغيتو يبقى لكم بزاف. وهذا وقته، الا ما صاوبتوش دابا ما عندكم فوقاش ما يصلحش ديريه بهذا. بامكانك دير دابا. انا دقيتها انت، بامكاننا نديرو حتى هاد الملحه هكا حرشه. كنزولو غير بحال هكا، هادو نديرو حتى هادي هكا حرشه. انا غير حيت طحناها وصافي، انا غير حيت طحنا هذيك باش قلت لك زعما نديرو هذيك. وما راه هاد الكحوليه راه هي ديالو ماشي الوسخ، انا راه غاسله ومسحاه غير هو هكا حيت طبيعي ومفيد. اكثريه دابا الناس كياكلوا البقوله، كياكلوا الفول، زعلوكه، كياكلوا سميتو. هو هاد حنا عارفين الحامض غني بالفيتامين سي اللي كتواتى مع الحوايج كاع اللي فيهم لو فير، كتساعدنا على الامتصاص ديال الحديد. نديروها فين ما كان.
طريف ديال الحامض ديال مسير لوحوه فين ما كان. الحامض العصير خاص الحامض ديروه فين ما في العدس في الكفته في كلشي. وهكا حتى هاد المسير كتحتاجوه صافي. المهم هكا غير ما ديروش هذاك ديال الماء حيت ما كيبقاش فيه فوائد، لان اصلا بعد الماء حنا عارفين الماء ديال الروبيني فيه جافيل خايب. وما ديروش الملحه العاديه، ديروا الملحه الحيه. الا بغيتو يبقى فيه الفوائد ديالو ديروا الملحه الحيه وما ديروش الماء، ديروا غير هكا. اش قلنا دابا هو هكا. هاد الملحه غتخرج داك الماء كاع اللي فيه، يخرج الماء، يبقى يطلع هكا الماء. وهادو في داك الماء بحال كيطيبوا كيهبطوا شويه. ملي يهبطوا شويه غادي نزيدو. دابا انا اللي وريتو لكم ومره اخرى ان شاء الله انا نعاود نوري لكم، حيت دابا انا داك اللي كان عندي سالا ليا. غادي تزيدوا تعمروها وداك الماء كيطلع تعمروها بالحامض عاوتاني. زيدوا فيها الحامض. لا بغيتو ما بغيتوش راه من بعد داك الماء اللي كيهبط عليه بحال كيغرق فيه هاد الحامض وكيبقى مصبر فيه ما كيخسرش، وكيبقى لكم فوقاش شحال ما بغيتو، وكيبقى رائع المذاق ديالو. انا بعدا غير الريحه ديالو ديال دابا، وخصوصا البلدي. زعما الا لقيتو البلدي فيه واحد المذاق وواحد الريحه ما تصوروهاش، زوين بزاف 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 بزاف. ما كاينش، حنا كنا عارفين ما كاينش شي طياب ديال الدجاج، ما كاينش شي حوت مشرمل، شي اي حاجه ديروه فيها. ما كاين داك زعلوكات كاملين اللي كنعرفوا ديال اش ما كان. زعلوكه ديال ما كان زيدتو فيها الحامض المسير كتكون رائعه. الدجاج واخا حنا ما كناكلوش الدجاج الرومي لا البلدي. المهم لكلشي بيبي، المهم لكلشي. هي هذه الفكره اليوم، كنتمنى تعجبكم. انا علاش فكرت فيه دابا حيت هذا وقته، وانا بغيت نتصاوب راسي وقلت نتقاسموا معكم باش نتوما تصاوبوه. للاسف انا بقى لي غير هاد شويه اللي جبت من البلاد اللي عرفتو انه طبيعي. ان شاء الله غادي نقلب هنايا دابا حيت واحد الحاجه هذا بحال مقطوع من الشجره، ما عارفه ما فيه لا دواء لا والو. ما كنثقش انا ملي كنشري من شي حد ماشي ما عارفاش المصدر ديالو، ما كنثقش. المهم واخا كاع تاخذوه على برا غتغسلوه مزيان وصافي. الا كانت فيه شي دوار غتغسلوه مزيان صافي. واللي مهم قلنا الملحه الحيه وصافي. وشكرا بزاف، وكنتمنى لكم الصحه والسلامه، وتدخل عليكم هاد العواشر بالصحه وبما تمنيتو ان شاء الله. وان شاء الله غادي ندير لكم بريوات بالقرقاع ان شاء الله يا ربي، بشويه ديال الكاوكاو وشويه ديال القرقاع. استفدوا من القرقاع حتى هو. المهم انا غندير القرقاع اللي بغى يديرهم بشي بدل القرقاع يديرهم اللوز ولا شي حاجه. المهم بريوات في الفران، ما مقليين ما والو، غير في الفران ونرشوهم هكا بشويه ديال العسل باش ما يبقاش فينا الحال. نحطوا شي حاجه في ديال رمضان باش ما يبقاش فينا الحال نقولوا ما درناش شي حاجه. المهم واش اخر ولا بغيتوا شي حاجه قولوها ليا. انا مازال ان شاء الله راه الطلبات ديالكم كلها كنقيدها. واحد السيده ديما كتطلب ليا بوشيار ولا المخنفر ولا شنو مخنفر. ان شاء الله راه غادي نديرو. غير دابا كل حاجه في هذا وحق الله. كل نهار هاد النهار حيت قرب رمضان وبزاف ديال الشغل. كتعرفوا الاستعدادات ان شاء الله ديال رمضان في الدار والوقت ما كاينش، ولكن ان شاء الله كل شيء الطلبات غادي نديرهم قبل رمضان. انا كنوعدكم قبل رمضان باش زعما يكون عندكم لا غوسيت في رمضان تبقى ديرها مره. وان شاء الله داك ساعات في رمضان غنبقى كل نهار نشارك معكم شي غوسيت. المهم كاع داكشي اللي كنطيبو نشاركو معكم، ماشي بالضروره شي حاجه. المهم اللي طيبتها غنشاركها معكم باش الا فاتكم نتوما. وتنتوما اللي عندكم شي حاجه وكتصدق لكم زوينه بزاف وبغات شي وحده تشاركها معايا تكتبها ليا نستافدوا منها الاخوات، ناخذوا غير الاجر في هاد العواشر. تكون غير المهم تكون مفيده للصحه وفيها مواد مزيانين زعما للصحه. ان شاء الله نديرها لكم.
وهادشي اللي كاين. بالصحة والسلامة وما تسميتو ان شاء الله، وتبارك الله عليكم وعواشر مبروكة.